صباح الخير البنات، وش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم يعني وصفه تاع تمتم vite vite، وصفه تاع دجاج بصل وطوماطيش باللوبيا ماشطو ولا لوبيا ماشطو بصل وطوماطيش، كل واحد وش يقولها. وراهو الوقت تاعها يعني راهي بزاف طرية وبزاف يعني بنينه، تجي حلوة. انا درت شوية زيت في la cocotte تاعي، انا نطيب بزاف في الكوكوطه، يعني كل حاجة نديرها باش الحاجة طيب لي طرية وتمتم طيب. هنايا كنت قطعت البصل كيما كنت تشوفوا، وكنت درت الدجاج، يعني هي باللحم تجي احسن واحسن، بصح بالدجاج يعني normal تجي ثاني بنينه، كل واحد ومقدوره. هنا ديروا شوية اطراف الدجاج وديروا بصل، وتحبوا ما ديروش كامل، يعني تبداوها غير تقليو غير البصل تجي تاني بنينه. هو السر تاعها في التحماس البنات. هذا الطبق لازم تحمسو bien، يعني تقليو très très bien. التقليه هي السر تاع البنان، عفوا تلفت لي الهضرة، يعني الجواز باش يجينا بنين السر تاعو في التقليه. هنا شوفوا درت شوية زيت، درت الدجاج ودرت البصل وخليته يتقلى à petit feu كيما راكو تشوفوا. درت يعني غطيته وخليته يتقلى مليح مليح. كي بدا يدبال لي كيما راكو تشوفوا بديت نضيف له. شوفوا هنا درت هذاك الطرشي الاحمر اللي قلت لكم عليه. هذا الطرشي الاحمر انا كي نديرو ما نديرش طوماطيش تاع الباطا. هنا هذا الطبق ما استعملتش كامل طوماطيش تاع الباطا، درت غير الطرشي الاحمر والعكري وهدايا الوسمو وهذا الطرشي الاحمر. درت التوابل، درت قلت لكم البنات التوابل، درت الملح، فلفل الكحل والعكري bien sûr. هذا واش ندير انا التوابل، يعني طبق ما فيهش بزاف يعني المكونات. العكري درت مغرف وشوية تاع مغرف صغيرة تاع القهوة، وخليتهم يتحمسوا البنات. و bien sûr تكونوا تنقصتوا. انا علاش نحب ندير surtout العكري مع الاخر؟ باش ما يتحرقش، باش ما يطلقلناش المرورية، parce que كيما نعرفوا العكري دا يعني زادت شوية النار عليه يتحرق. هنا حمست bien sûr، قليتها très très bien. قليو البنات، شوفوا هنايا كي بدا يذوب لي هذاك الطرشي الاحمر والعكري. شوفوا البنات اللون يعني اللي تتحصلوا عليه بلا طوماطيش تاع الباطا. كيما نعرفوا نقصوا شوية يعني هذيك يعني تاع les boîtes ماشي مليحة بزاف. هنا كيما كنتو تشوفوا شتو هذاك الطرشي الاحمر كيفاش بدا يذوب، كان مازال morceau. هنايا استفتحت، زدت غلقت عليهم وخليتهم يتحمسوا bien. غلقوا البنات، ما تخليوش الماكلة تاعكم يعني ماشي مغطيه باش الماكلة تتحمس. هنا درت الماء سخون، درت شوية كيما كنتو تشوفوا البنات، ما تكتروش. واذا طلق لكم يعني درتو كمية كبيرة على هكا تاع البصل والطوماطيش، من الاحسن ما تمرقوش. انا مرقت parce que ما درتش بزاف، ومالفا كي ندير بزاف يعني ما نمرقش. هنا كي رفدت لي الغليه الطنيجره تاعي، درت لوبيا ماشطو اللي كنت قطعتها وغسلتها عادي، انا ما نغليها ما والو، نديرها هكداك ونغلق عليها عادي. هنا قطعتها نقيتها وغسلتها ودرتها كيما كنتو تشوفوا وغلقت عليها la cocotte. هنا شوفوا البنات بعد واحد 10 دقائق هكاك طابت، وهذا هو الطبق تاعنا البنات، يجي مجمر. درت هنايا شلاضه تاع الخيار وشلاضه تاع الطرشي عادي، شلايط تاع تاوعنا. وهذا هو البنات طبق يجي بزاف بنين ويجي، شوفوا المرقه تاعو تجي خاطره. ان شاء الله تعجبكم la vidéo البنات، والى اللقاء.